जूता उठा के डालो उसके अंदर। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا يا سيد والله عبد الرحمن عندي السلام انت ما شاء الله ارضى يا شيخ عندي السلام انت ما شاء الله ارضى عليك الله سيد والله ضيف الرحمن عندي مسار ايوه والله ضيف الرحمن عندي السلام انت ما شاء الله ارضى عليك يا سيد